شو اسمك انت؟ اسمي علي. علي ايش؟ علي مجيد عبد الله الجاسم الفلاحي. انعم. انت من يا عمام؟ من الفلوجة. ها منين؟ من عمام فلوجة. من الفلوجة. يلا شعر اعطينا. يا صاحب الفلوجة واحد. علي صوتك. على ذيك الديارة كنا لا فيها. عيدها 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 القصيد. علي صوتك. ايه. يا صاحب للفلوجة هواي حنيت. إيه؟ على ذيك الديارة كنا بيها. والله يا صاحب منهم ما وصلتك اخبار تحكي لي تقول لي صار بيها. يا صاحب فدوة قل لي شلون البيوت جوامع على صدق قصفوا عليها. الله. يا صاحب امتى نرجع والله مليت. الله. لا يا بتكذب قسمني بيها. يا صاحب كلمة منك تدفي الجروح بس تكتب قصيدة وقول بيها يوم السبت راح نعود لهناك فلوجتنا الحبيبة ونعيش بيها. الله. بعد شعر ثاني، شعر ثاني على الرمادي على هلك. دقات احس قلبي يدق دقان مشتاق واحس روحي غريبة بغير ديرة، اعاين على الفلوجة من مسافات بصير العين بس ايدي قصيرة. والله نعم. بس الدنيا تلعب لعب بالناس ايش كثر صارت يا دنيا حقيرة. غنية النفس كانت عايشة بعز وبعد ذاك الطرف صارت فقيرة. والنعم. اقصد بالفقر مو فقر الاموال، الفقر اللي ترك بيته وسكن غيره. ما اريد القصر لا ما اريد الاموال، ردت ارجع لبيتي على الحصيرة. اعيش من غير بيتي والله مخنوق واعيش بالروح مسجونة واسيرة. والنعم. قول هذا الشعر مهدات لقروب ابو حمزة. الشعر شنو؟ الشعر مهدات لقروب ابو حمزة. الشعر مهدات لو قروب ابو حمزة. يلا.